ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. وديت خطاب اربعة. يا ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. وديت خطاب اربعة. يا ابويا. جابوا لي مرت مقبعة. يا ابويا. كل السنون مشلعة. يا ابويا. وانا اعور بلا منذرة. يا ابويا. لملمت كل فلوسي. يا ابويا. وتوجهت لعروسي. يا ابويا. امي تصيح ضروسي. يا ابويا. وانا اشتغل بالبيطرة. يا ابويا. جابوها لي تمشي صفح. يا ابويا. والليل ما تنام تقح. وعلها الرنة للصبح. يا ابويا. هي مريل ومرمرة. يا ابويا. عندها قصايب حلوات. يا ابويا. تراب ورمل متروسات. يا ابويا. شلون على الخد بوسات. يا ابويا. كلك تبوس بحجره. يا ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. شلون بدلة عليها. يا ابويا. جواني ومخيطيها. يا ابويا. من الوسخ رجليها. يا ابويا. طبقة على طبقة مسطرة. يا ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. هل ترضى بيها الاسلام. يا ابويا والله ما ترضى. مكياجها كله صخام. يا ابويا. طلعت من الحمام. يا ابويا. صدقوني كلها مزنجرة. يا ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. اجاني من عندها طفل. يا ابويا. طلع على امها مخبل. يا ابويا. يا ناس يشبه العجل. يا ابويا. يمكن امها بقرة. يا ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا. فيها انا قعدت وزن. يا ابويا. يا الذي علي يحن. يا ابويا. يعطيني بنية من الحسن. يا ابويا. شوف احلى صورة مصورة. يا ابويا. قالوا هلي خذ لك مرة. يا ابويا.